سلطة الضيعة أو سلطة ستة، سلطة البلدية أو سلطة ستة البعض بسميها. بصل مفروم مربعات ناعمة، بدها تكون كميته بتعادل كمية البندورة الطماطم. حطيتي عليهم معلقة طعام نعناع يابسة، شوية فلفل أخضر، هيدا إضافته اختياري مش الكل بضيف، دبس رمان وملح. رح ضيف عصير ليمون، بدها تقريبا عصير حبتين ليمون، حطيتي عليها دبس الرمان وزيت الزيتون، وهلا رح اخلطهم كلهم سوا. وهيدي السلطة بعد ما انا خلطتها كلها سوا ما بنحط لها توم ابدا ولا بنحط لها سماق، هي مكوناتها سهلة وبسيطة، بيقدموها كتير عنا بتضيع مع الوصفات المجدرة او البرغل، كتير طعمتها طيبة. انا بحب اقدمها مع هيدا الاكل. وهلا رح اسكبها بصحن التقديم وهيك بتكون جاهزة للاكل. وسكبتها بالصحن، زينتها بغصون نعناع ورشيت عليها جوز، بس انا كسرته شوي بهيدي الطريقة وزينت فيه وش السلطة.